كنعتذر من الاخوان، تقطع لي ال live، نعاودتو مرة اخرى. ما قلت يعني احنا في الطبيعة ديال انزغات، كان عندي مشكل ديال ال réseau. شوف هذا المنظر الرائع من إمزغات الجرف. في نواحي مدينة صفرو، قرب من مدينة صفرو. الصورة هنا مدينة صفرو، يعني كتبان في الصورة، بنايات مدينة صفرو كتبان في الصورة. نتمنى انكم تبارطاجيو هذا المباشر هذا باش حتى الناس اللي بغات تجي لهنا لهذا المكان هذا وتخرج لهذه الاماكن هذه، فهي اماكن قريبه وما كتبعدش بزاف على مدينة صفرو، فقط بعض الكيلومترات. الطبيعة الرائعة والهواء النقي هنا في هذه المنطقة يغري بالزيارة. رائع، طبيعة خلابة. هذه من الأماكن السياحية اللي تستحق الزيارة في مدينة صفرو. الشلال مزغات الجرف، لما كنصوروش الشلال يعني كاين في الأسفل، ولكن حنا جينا من الأعلى، يعني كيجي من الأسفل حتى اللي كيقدر يهبط في هاد الأماكن. راه كاين أماكن ديال الهبوط، كاين اللي كيهبطوا من الناس اللي قادين، يعني انا غير صحيا ما غنقدرش ننزل انا في هاد الاماكن هادي. كنا كننزلو فاش كنا صغارين شوية، انا مع المرض فما غنستطيعش ان نهبط في هاد المكان. اما نوريكم في المنطقة الاسفل اللي كيقدر راه كيهبطوا حتى الشلال تحت، وكاين الناس اللي كتجي من جهة اخرى. انا نتوما كتشوفوها هي السيارة جاية من الجهة الاخرى على الطريق ديال عزابه. جيتو من الطريق ديال عزابه كاين واحد المدخل كتدخلوها، هي السيارة راه جاية. كاين الناس كيجيو كيصطاليو من تحت ديال هذا الشلال، داك الاشجار اللي تحت يجيبوا الاسر ديالهم وكيجلسوا في داك المنطقة، وكيبقى الشلال en face معاهم وكاين الماء تما، يعني مكان جميل يستحق الزيارة. كاين الكهوف، الشباب اللي كيقدر عاوتاني كيمشي يجلس في داك الكهوف، كيفرش في داك الكهوف. كاين برودة، كاين كهف اخر اللي هو كبير بالقرب من داك الشجرة، كاين الشباب اللي كيجلسوا تما وكيديروا الماكلة ديالهم ويجلسوا وكيدوزوا النهار زوين. حتى العائلات، يعني كاين هنا بعض الشجرات اللي كيجلسوا حداهم الناس يستمتعوا بالطبيعة. فراشات هنا راه كدور، هذه مياه جميلة. كما قلت يعني اماكن جميلة تستحق الزيارة هنا في هذه المنطقه. ما الدراري كيجيو كيديروا العافية ديالهم هنا، يديروا الغداء ديالهم. كتبقى منطقة المزدغة الجرف من المناطق الجميلة التي تستحق الزيارة. كما مشيتي تبارك الله كاين الماء، هو الجميل في هاد المزدغة الجرف، هو أن كاين الماء مشيتي. oui وجد أنا جاي. الساعة دار ضربانش. تهز باش تضرب. اجي دير هادي حتى هي تشوى، هاك دير هادي حتى هي تشوى. لا تحياتي. صافي وجدات ياك. انا جاي، انا قريب. تحياتي ياك. لا لطيف لطيف. هلاك اخويا زرب علينا في الشوايه. الطبيعة يا اخويا كريم. تعال نمشيو للمتتبعين تا هما يشوفوا المكان فين كتواجد هذا. ها انتم عليكم الصحافة باش هناكمش، ما فقط بغينا نبينوا لكم الاجواء ديال هذه المنطقة، باش حتى اللي بغى يجي مرحبا به في هذه المنطقة، منطقة المزدغة. بسم الله. والله واش مازال تنطلع هذاك الشيء جديد اخي عاد. ربي هادي ها السي هادي راه كيعمر شوية. الله يعفو عليكم خوتكم الصحابة. حنا غير كنوريو الناس اصاحبي. ولا انت هذاك الحمق، هذاك الحمق انت تستمتع بهذه المناطق والناس ما تستمتعش. لا كنرحبوا بالناس في هذه المنطقة هذه باش اللي بغى يجي. كاين الناس اللي ما كيكونوش عارفين هذه المناطق والله العظيم بالله. اغسل هذيك السوق شحال من مرة الناس ما كيكونوش عارفين هذه. ما كيعرفوش هذه المناطق. فهذا فقط فيديو للتعريف بهذه المنطقة ديال المزدغة الجرف. المهم الاخوان الاخوات تحياتي لكم.